الاخوان السلام عليكم، مبروك هذا الخير ديال امطار الخير. الاخوان صراحة واحد المنظر اللهم بارك في هذه الطريق هذه، اللهم بارك. الاخوان تتم غادي عا وسط الربيع تبارك الله، وسط داك الشطب وسط بالعمان، اللهم بارك. الاخوان الحمد لله الحمد لله الحمد لله. الاخوان اللي عنده امطار الخير يشرفنا بمدينته ولا بالدولة ديالو منين متبع هذا الفيديو هذا ولا منين شاف هذا الفيديو. هادشي الاخوان كنديروها باش نبقاو نتحاوروا كعائله وصافي، هادشي اللي كاين، نبغيو نعرفوا الناس منين متبعينا، وهادشي هو اللي كاين. ومرحبا. هنا راه كانت الامطار دابا متفرقة، كل بلاصة واللي فيها، ماشي تقريبا ديك الامطار العامية ولا يعني مرة كاينه هنا مرة كاينه هنا، ولكن الحمد لله هنا في الطريق جيت البراديه صراحة صابه مزيان. المهم الارض سارده مزيان. مرحبا. يلا الاخوان شكون اللي غادي يعرف لنا هاد الطريق هادي فين كاينه؟ الناس اللي كيدوزو من هنا صراحة عشاقه عاد دوز من هنا، تبقى عاد تشوف في الخضوريه من جوج جوايه، لا من هنا ولا من هنا، غتسحاب راسك عا في اوروبا ولا في شي بلاصة. اللهم بارك الاخوان. واللي ما عرفش الطريق الاخوان بقى معنا حتى الاخر ديال هذا الفيديو الاخوان، وغتعرف الطريق فين كتخرج بالضبط. هنا فين كتخرج الاخوان. هذه طريق سيدي جابر الاخوان، طريق سيدي جابر، طريق الحرارة.